ابن ابنك احسن ما تبني لابنك. مش كل حاجه فلوس، مش كل حاجه اراضي، مش كل حاجه بيوت، مش كل حاجه اكل، مش كل حاجه تعليم، مش كل حاجه لبس. في حاجات كتير اهم من الحاجات دي. اهم حاجه من ده كله انك نطلع ابنك راجل، راجل قريب من ربنا، راجل يعرف يشيل مسؤوليه، راجل يعرف يتحمل، يجري يعرف ان انت بعد ما تموت ان انت سبت راجل يحمي امه ويحمي اخواته، تعرف ان انت سبت بنت محترمه، تعرف تفتح بيت، تعرف تربي عيال، تعرف تبقى امك ام محترمه، تعرف تربي عيال، تعرف تطلع جيل محترم. البيوت والفلوس مش مهمه والله، هي ضروريه بس مش مهمه لدرجه ان انا ممكن اهمل ابني. ممكن اعمل له بيوت واعمل له اراضي واعمل له شركه، بس يطلع عيل ما يعرفش يجيب جنيه، عيل ما يعتمدش على نفسه، عيل مش عارف يعني ايه رجوله، مش عارف يعني ايه اخلاق، مش عارف يعني ايه ادب، مش عارف يعني ايه ربنا، مش عارف يعني ايه صدقه، مش عارف يعني ايه صلاه، مش عارف يبقى يحمي نفسه ويحمي بيته ويحمي عياله. اللي مش بيطلع من بيته متربي وبيطلع من بيته راجل وبيطلع من بيتهم واقف على رجليه، الدنيا بتكسره. والبت لو ما طلعتش قويه وعارفه تشيل مسؤوليه نفسها وعارفه تشيل مسؤوليه قراراتها مش هتعرف تحمي نفسها. احنا مش عايشين لهم طول العمر، مش دايمين في حياتهم. طلعوا عيالكم رجاله، طلعوا بنتكم بنت محترمه تعرف تشيل بيتها وجوزها وتحفظهم، وطلعوهم ولاد اصول. الاصول مش في الفلوس، واللي اصله فلوس ديته مدفوعه. سلام.